متندم لأن ما نايم الليل، ولا مستقبل الطايح بنيته، ولا عندي وسيلة لتقنع الروح ورد امسح المشوار اللي بديته. هذاك الحكي الزين الوان سنين، متندم لأن يمك حكيته، وانا فوق العمر متداين ايام، وعلى الما يقضي كل لازم قضيته. بوش بوش، اشتاق لكم كباتن. اشتاق لك حبيبي. شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ اليوم هنا ايش عندك؟ والله مشتاق لكم. انا شفت مريم الشرطة. متاكد؟ كنت الجواز احمد داوود. احمد داوود ايش صار؟ ايش عنده اليوم؟ هذا عندك ابو الشباب، ايش عنده؟ اجى احمد داوود صور. باش لابس، باش لابس صوره. صوره. هلا ابو مكة. الحب حبيبي. وعطوان. شنو العلاقة هاي اليوم؟ مثلا عليك انت غير يومين مسافر.